بعد ما طابت كي جات زوينه، وسقيتها بالعسل ودرت عليها الكوك. نتمنى تعجبكم. تا درت بغيت ندير بسبوسه، قلت علاش ما نشاركش معكم. تبديت نخلط فيها، درت فيها بيضه، شوية العسل، شوية الملحه، شوية الكوك، ودرت غير ربعه السميده. هنايا عندي ربعه السميده وشي كاس ديال الكوك وبيضه وشوية شي جوج معلقات ديال العسل وشوية الملح وخماره، خمارة هذه صافي وحده. وانتم تتوجد ان شاء الله ونشاركها معكم. بعد ما طابت كي جات زوينه، وسقيتها بالعسل ودرت عليها الكوك. نتمنى تعجبكم.